اخوان، السلام عليكم، نهاركم مبروك، الله يدخلكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله، والله يسمعكم اخبار الخير، واي واحد كيتمنى شي حاجة الله يعطيها عليه. غنحاول ما يمكن اليوم نديكم معايا نتقدى شي لعيبات يخصوني وندوز نشوف. باغي ناخذ واحد الكاميرا، غادي ندوز دابا لواحد المحل كيبيعوا الكاميرات، نشوف شي كاميرات الا كانوا رخاص غادي ناخذ شي وحده. نديرو واحد التقييم ولا خلاصه ديال المشاركات ديال العرب في كاس العالم. OK، نمشيو فرقه بفرقة ونحاولوا ما يمكن حسب الكره اللي شفتو، حيت تفرجت جميع الماتشات ديالهم، تفرجت فيهم. عندك نبداو بالماتش الاول ديال المنتخب المغربي، كانني مغربي نبدا بالمغرب هو الاول. الماتش ديال المغرب، المغاربة داروا bon match، بان فيهم لاعب واحد هو بوعدي. بوعدي ولا الفرقة كامله، الدراري كاملين كانوا مزيانين، الدراري من البونو حتى كانوا مزيانين، كانوا top du top. نتوما عارفين البرازيل راه فرقه واعرة، يعني باش تجيب تعادل قدام البرازيل وفي هذيك les conditions ديال الحرارة وبزاف ديال الحوايج، راه داروا bon match. يعني المغرب كيبان لك بان راه فرقه واقفة على رجليها ومزيانه. الماتش الثاني ديال قطر، قطر وسويسرا. شوف الا بقاو قطر، انت الا بقاو قطر بنفس هذيك الروح ديال اللعب غيدوزوا للدور الثاني. الا بقاو بنفس الروح ديال اللعب، ما يرجعوش ديك العقلية ديالنا ديال العرب، صافي تعادلت الاول صافي داكشي اللي بغيت، كما كانت طرات للسعودية فاش كانوا ربحوا الارجنتين، قالوا صافي راه كما كنقولوا حنا يقطع الواد ونشوفوا رجليه. قطر فرقه زوينه، قطر فرقه زوينة واقفة على رجليها، يعني تقدر تدوز للدور الثاني الا بقاو بنفس الوتيره. عندك الماتش الاخر، الماتش ديال تونس. شوف شي هذيك تونس عندها فرقه زوينة، ولكن هذيك الثقة في النفس ما كايناش، وعندهم واحد القضية اللي شوية خايبة، طمع. شتي راه تكون لاعب واعر وكنتي طماع، يعني ما كتعطيش الكره ما عمرك دير شي حاجة. هما كيوصلوا حتى لل poteau باش يباسيها لواحد باش يماركي، كيطمع وكيتيري. هادي راه تخرج على اي فرقه والله، واخا تجيب فرقه كلها ميسيات من الكول حتى سميتو كلها ميسيات، وكانوا كل واحد كيطمع راه ما غيدير حتى شي حاجة. كنتمنى من الله هذيك التلاحم تكون مجموعة وحده، يعني كيلعبوا على ود الفريق ماشي على ود الراس لتونس، ويقدروا يديروا شي حاجة. عندك مصر، مصر قلت لكم في النوبة الاولى انا عجباني فقط مصر. شي مصر الا شديتيها العكس ديال تونس، مصر كتحس بهم بانهم دايرين بحال هكا، فرقه كيموتوا على بعضياتهم، مهاجم تلقاه في ال défense وال défense تلقاه في المهاجم، يعني متلاحمين مع بعضياتهم، فرقه زوينة. خداو التعادل مع بلجيكا، بلجيكا فرقه زوينة، الا هي عندنا بعض الدراري يشرفوا، ولكن بلجيكا كتبقى بلجيكا. عندك الماتش الاخر ديال العراق. شوف العراق بالنسبة لي انا مشاركة بالنسبة اسميت مشاركة كانها مشاركة، تفرجت فيها ما كاين لا لاعب لا مستوى ولا حتى شي حاجة، ناقصين بزاف، ما غيديروا حتى شي حاجة. العراق انا من الناس اللي مرشحهم بان الماتش الثاني غتخسروا وغادي يتقصاو. عندك نجيو الماتش ديال الجزائر. شوف حق الله العظيم، شوف ماشي كانني مغربي، الجزائر عندها فرقه واعرة، فرقه زوينة، الخلل في كاين الله اعلم، الخلل خاصو يلقاه المدرب. وكانت النقطة الأضعف اللي عندهم في الجزائر هي هذيك الثقة الزايدة ديال الحارس. شي راه واخا تكون انت راه باك هو زيدان، ولكن خاصك تكون مهبط رجليك الارض، خاص يديروا اعاده النظر. كنا كنتفرجوا الجزائر في 2014، شوف اش كان هذاك مبولو يحيى ولا ما شنو هو داك السميمر، حارس واعر، حارس واعر باش يماركي عليك من خارج carré 18. ميسي 3 البيوتا شي حاجة ماشي هي هذيك. موعد في راسك خوج، كاين remplaçant، كاينين الدراري اللي غادي يتقاتلوا. هذه هي النقطة الاضعف اللي كانت ديال سميتو ديال هو ديال الحارس. عندك نجيو السعوديه. شي السعودية وقطر داروا نفس اللعب. شي السعودية الا بقات بهذيك الجرينتا، la grinta، هذيك الروح القتالية ديالهم والنفس النفس النفس اللي كانت ناقصه تونس، غيدوزوا للدور الثاني، يربحوا الماتش الجاي، غيدوزوا للدور الثاني كاحسن رابع. السعودية النفس، لاعبين بالنفس، ما عندهمش شي كوايريه ولكن عندهم الروح القتاليه. والماتش الاخراني هو ديال الاردن. شوف، كنشجع على الاردن بحكم السلامي مدرب مغربي وكيدربو. كاين واحد المثل مغربي كيقول لك: فاقد الشيء ولا يعطي. هذاك هو المستوى ديالو، ما يمكنش ليه. الدراري تقاتلوا وماتوا، كانت عندهم كما كنقولوا حنا عندهم ثقبه، عندهم ترعه، عندهم couloir هو الحارس. انا ما عمرني شفت شي فرقه لعبه، والله العظيم تفرجت في الماتش من البدايه، لاعبين بلا حارس، لاعبين بلا حارس. شيكو كانت الاردن عندها حارس غيخرجوا اقل اضرار، غيخرجوا بالتعادل، ولكن ما عندهاش حارس. هذاك ابو ليلى ولا ما عرفت شنو، ما عندهاش حارس، حارس ضعيف بزاف ضعيف. اما اللعابه تقاتلوا، داروا نفس اللعب ديال القطر ونفس اللعب ديال السعوديه. ولكن ملي كيكون عندك ال défense زوين وكيكون عندك كلشي مزيان وتقاتلوا ويكون عندك حارس ضعيف. انا في البداية خلعوني، في البداية خلعوني، واحد الرقم 8 خلعني. علاش؟ ما قادش يشد كوره، ما قادش يشد كوره، شاده الرعده، شادهم le trac. خاصهم يلعبوا لهم مع النفسية ديالهم، وبنادم يحاول ما امكن يثيق في راسو. راها كوره، راها كوره، راه ماشي شي حاجة اللي غادي يدير، راها كوره، راه ما غادي يصنعوا لا حتى شي كوره. ثيقوا في راسكم. ومن الاحسن انا السلامي نتمنى يعرف بان نقطة الضعف ديالو هو الحارس، دخلنا حارس اخر اللي كتكون ردة الفعل ديالو كبيرة بزاف ديال الحوايج. ونتمنى من الله كحصيله ديال الدور الاول ديال الماتشات ديال العرب، يعني pas mal، مزيانه، يعني التعادل في التعادل في التعادل في التعادل، اربعة التعادلات واربعه الهزائم، 50%، pas mal. نتمنى من الله يبقاو بنفس الوتيره ويزيدوا شوية في الماتشات الثانيين. الماتشات الثانية la plupart ديال المنتخبات غيكون عندهم ساهلين، لا الجزائر، لا المغرب، لا تونس، لا قطر، لا السعوديه، كلهم غيكون عندهم ماتشات ساهلين. نتمنى لهم حظ موفق. وهادشي اللي كنبغيو، بغينا العرب نزيدو نشوفوا العرب هنايا. ملي كنشوفوا الجاليات العربية هنا كيف فرحانين ناشطين، خصوصا الاردنيين اول مرة غادي يجيو عندهم هنا، نبغيو ديما نشوفوا فرحين ونتمناو يدوزوا للدور الثاني. الاردن عندهم الامكانيات باش يدوزوا للدور الثاني، ولكن خاصهم يديروا شي حل للحارس. المهم خليكم معايا نمشيو نتقداو ونقدو الامور وكلشي تشوفوا معايا. البرتغال والكونغو كانوا لاعبين اليوم والجو عندنا حار هنا في هيوستن، الله يحسن عوانا. من الكونغو مولفين بهذه الحراره، ولكن ما يقدروش عليها البرتغال، حرارة كاينه بزاف اليوم. اي والله يلطف بهم. دابا راه البرتغال اللي عندها الزاغ نقطه، اما راه كانت تربحها الكونغو. المهم خليكم معايا ندخلوا نتقداو شي لعيبات ونمشيو للدار. الليمون هذا الحال سخون، غناخذ شوية ال fraise. ها هو، فين هو هذا؟ شوية ناقص، هذا مزيان، هذا الثمن ديالو. غادي ناخذ هذا السكينجبير هذا. هادي مزيان، هادي بركة عليك. غادي نمشي ناخذ الباربه، الباربه ديك ما خديتها والله العظيم الا مزيانه، كتحيد العيا. ها هي فين هي محبوبه الجماهير، الباربه زوينة الباربه. هنا خديت حبات صغار بحال هذا، مزيانين هاد الحبات الصغار، باش هادشي بحال الخامج تكون قاصحة. دخل يدك لداخل وجبد. بارك علينا هادشي، بارك علينا. العواصر دابا الصيف خاصك دير العواصر. غادي ناخذ هادشي تخيزو، ناخذ دوك الصغارين. هاد الثمن ديالو خايف هو. خدينا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. ناخدو سبعة خيزوات. دابا خديت أربعة، نزيد ثلاثة. ها هما فينا هما. تنجيب ميكات وكل وحده غنديرها في الميكا ديالها. هاد التفاح ها هو الثمن ديالو، ناخدو حتى هو. واحد، أربعة الحبات. ناخد البنان، فهمت؟ انا البنان كيضرب لي انا 3 ايام، 4 ايام ما كيخسر، فهمت؟ انا مشكل فيه كي هو كل حاجة درناها في الميكا ديالها باش يبقى داكشي مقاد. وخديت الخبز، الفريز راه كيجيب البواطه ديالو. عندي بطاطا حلوة في الدار ولكن شهيتها البطاطا العادية هادي، هادي مزيانه، هادي حلوة بزاف كتخربقني في دماغي. غنشوف هاد الميكا هادي الا كانت مزيانه ناخذ شي حبات من هادو. ها البطاطا عيانه هادي، غناخذ من هادي. ولا هادي مزيان، هاي شاف هادي مربوحه، لا صغيرة بزاف. ناخذ من هادي ونهنيو راسنا. ها هي، ناخذ منها 4، 3، 4. ما نطلعش الناس في راسهم، غادي نولي نلوح، كنت كنلوح كل نهار فيديو. ايا كاين عندي la possibilité باش نلوح كل نهار فيديو، ولكن باش ما نطلعش الناس في راسهم غنولي نهار نلوح نهار ما نلوحش، يعني كل 48 ساعة à sa place ديال 24 ساعة، باش نيت نخلي واحد l'espace فين يشوفوا الناس الفيديو. هادشي اللي كاين. المهم فاش غنكمل التقضيه باغي نهضر معكم في واحد الموضوع، تمشي الطوموبيل ونهضر معكم في واحد الموضوع، نتمنى من الله تكون عندكم نفس الفكرة. هادشي بغيت ناخذ هاد الكافير، ولكن دابا ملي كنشري دابا هذا فيه تقريبا واحد يطرو، ملي كنشري كنشربو كامل، ماشي ديك القضية ديال كنشرب، ملي كنشربو كامل كيدير لك القبض. وكانوا داروا شي شوية، كل شوية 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 كون خديتو، كون داروا بحال هاد الداني داروا واحد شوية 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 تاخذوا، ولكن كيديروا هاد يطرو انا كنحلو كنشربو كامل، كنبقى بشوية بشوية حتى كنشربو. غنحاول ما امكن ناخذ هاد. فينا هو فينا هو فينا هو فينا هو فينا هو واحد طاسه موالف كناخذهم. غنشوف ما لقيتهمش، واحد طاسه موالف كناخذهم فيهم كبار ما كاينينش. وتفكرت دزت من حدا التيد دابا، تفكرتو عندي ما حنا اي حاجة كنقول لها التيد، هو راه مسحوق ديال التصبين، كنقول ليه حنايا التيد. شي ال publicité ملي كتكون كثيرة اي حاجة كتولي تسميها مسحوق ديال التصبين، كتولي تقول ليه التيد. معجون ديال الاسنان ولي تقول ليه سينيال، فهمتي؟ شي العقلية كيفاش كتكون. حكم الخدمة ديالي، فهمتي؟ كنمشي الاغلبية ديال البلايص، كنمشي les restaurants، les food trucks، بزاف ديال الحوايج، وكنشوف les machines كيفاش دايرين، يعني كنشوف les machines، كنشوف يعني انا مطالع على الخبايا الدخلانيه. مني كناكل في الزنقة مضطر بزز مني، ولكن انا كاع ما كنحمل ناكل في الزنقة، داكشي اللي كنشوفو كنتخلع انا. ايوا الله يلطف وصافي. هذا هنا وقضية، واخا القضية شوية مزيرين الدعوة هنا، وكتلقى بعض المرات كتلقى موسخ، اما في المغرب الله اعلم ما عرفتش كيفاش دايرة. كاينين شي ناس كبار كيعطيوهم البيرميات، عا كيبغيو يعطيوهم البيرميات، تيخوينا انا هاد الطريق درنا لها كلشي وفي الاخر ما عرفاش تخرج فيها خير. اخوان الموضوع اللي بغيت نهضر معكم فيه عرفتي ديالاش. كنشوف بزاف ديال التعليقات، بزاف ديال ماشي مغاربة خارج المغرب كيقول لك بان الاغلبية ديال المنتخب المغربي كلهم ماشي مغاربة. شوف راه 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 كيقول لك الى كيقول لك المش ملي ما كيوصلش لواحد اللحمة كيقول لك خانزه. كيفاش ماشي مغاربة؟ كيفاش ماشي مغاربه؟ الا جينا نديرو بهاد وحكرتو غير على المغرب، مسكين المغرب، الحيط ديالها قصير، ولكن هذاك الحيط راه كيتبنى، راه حتى واحد ما غيقدر يوصل لذاك الحيط، هذاك الحيط حتى واحد ما غيقدر يوصلو. بشوية بشوية كيقول لك بانها ماشي مغاربه. شوفوا ليا اللعابه، خذوا ليا 26 لاعب، شوفوا ليا اللعابه والملامح ديالو، واش كيبان لك شي واحد عينيه خضرين، ولا يبان لك شي واحد شهاب، ولا يبان لك شي واحد ملامح ديالو ماشي مغربية؟ impossible. تلقى حكيمي من الطيارة، قرب له من الطيارة كيبان مغربي، دياز من الطيارة كيبان مغربي، الا حطيته وسط عرام ديال البشر كيبان مغربي. هذا ابو عدي 18 عام ومن ماشي من طيارة، من المكو كيبان مغربي. وريني شي واحد الملامح ديالو ماشي مغربي، كلهم مغاربة، كلهم ملامح ديالهم مغاربة، فوطو مغاربة، حنا كنتشابهوا، حنا مغاربة كنتشابهوا. هو يقول لك ماشي مغربي. علاش ما تقولوش هادشي القضية ديال فرنسا ولا الانجليز ولا سويسرا ولا النمسا، ولا اللي كتلقى النص ديال اللعابه ديالهم افارقه؟ فرنسا راه كلها افارقه، راه فاش لعبت فرنسا مع السنغال راه كتلعب السنغال ضد السنغال، راه الرئيس ديال السنغال فاش سولوه قال لهم كيفاش غتكون المقابلة ما بين السنغال وفرنسا، قال لهم كنتمنى من الله تربح، شوف قال لهم كنتمنى من الله تربح السنغال، وتا في حاله شوف قال لهم حتى في حاله خسرات السنغال راه الافارقة رابحين. شوف المعنى فيها. اللاعب المصري اللي يلاه جابوه جديد كيلعب مع باقي كاع ما تفاليدا، ما تفاليداش حتى مع برشلونه، كيلعب مع برشلونه بي، بحال قلتي كيلعب مع بحال مثلا ديال المغرب، لقيتي كيلعب مع فرقه ديال ال deuxième série، يعني باقي كاع ما تفاليدا، وجابوه وكبروا به، سميتو قال حمزه عبد الكريم، وجابوه وفرحوا به وكذا. علاش ما تقولش هذا راه حتى هو نفس القضية، جابوه من هنا وجابوه من هنا. الجزائر النص فيهم، اكثر من النص فيهم، يعني حتى هما كيلعبوا في الدول الاوروبية، حتى واحد ما كيهضر عليهم. تونس حتى هما قضية نفس القضية، كلهم نفس القضية، حاضرين الا حاجة هي المغرب. المغرب جايبين اجانب، جايبين كذا، وين شي واحد جنسناه راه كلهم مغاربة، راه كلهم مغاربة، كلهم مغاربة، راه كلهم كيشبهوا لبعضياتهم. لذلك شوف شجعوا الناس الاجانب اللي على برا، اللي كاينين في امريكا، اللي كاينين في اوروبا، في سويسرا، في الطاليان، شجعوهم باش ولادهم ولا يديروا لهم جناح ولا شي، باش ولادهم يمشيو يلعبوهم الكره في l'académie، باش يجي من هنا واحد 16 عام 20 عام تلقاو الناس اللي غادي يلعبوا لكم الاجانب اللي على برا اللي كيعطيو الاضافة. الاخوان هذه كاستفاده الا بغى شي واحد كيحس بالعيا، انت دير هاد العصير، انت شوية تفاح، سكينجبير، هذا خيزو، هذا الباربا ولا كيتسمى ال betterave، تمر باش تحلي، ودير شوية ديال سميتو ال fraise، ودير مع العصير ديال الحامض، كيجي زويون. انا نوريكم الطريقة كيفاش داير. انت fraise، تفاح، خيزو ولا جزر، عندك سكينجبير عرق، انت باش يطحن مزيان، عندك التمر تحيد ليه العصف باش تحلية وزوين. انا كان ديما كنستعمل التمر ديال العجوه، ها هو ماشي. وهادي تقسمها هادشي كامل. غادي نزيد العصير نضربو حتى لهنايا وغادي نطحن. فاش غنطحن غتشوفو كيفاش داير. ندير فيه السكر ولا والو؟ غادي يعجبكم هذا العصير هذا. ها هو فين درتو في هاد القرعه، جا زوين. ها هو فين هو هذا، غادي ندوق، جربوها على حسابي غيعجبكم.